نعتبر عدسة رقيقة مجمعة قوتها C تساوي 50 ديوبتري. السؤال الأول: اعطي تعريف المسافة البؤرية. السؤال الثاني: احسب المسافة البؤرية F لهذه العدسة. السؤال الثالث: ارسم تبيانا لهذه العدسة موضحا عليها موضع كل من المركز البصري O والبؤرة الرئيسية الشيء F والبؤرة الرئيسية الصورة F'. كالعادة قبل إجابة عن هذا التمرين أطلب منكم أخذ ورقة وقلم ومحاولة الإجابة على هذه الأسئلة بتوقيف الفيديو. إذن بالنسبة لحل هذا التمرين، بالنسبة للسؤال الأول: اعطي تعريف المسافة البؤرية. إذن هذا السؤال يكفي الرجوع إلى الدرس وسأجيب عن هذا السؤال. إذن تعريف المسافة البؤرية: قلنا أن المسافة البؤرية ما هي إلا المسافة الفاصلة أو المسافة التي تفصل بين مركزها البصري، يعني بين مركزها البصري يعني O والبؤرة الرئيسية الصورة، يعني موضع تجمع الأشعة F'، ويرمز للمسافة البؤرية بالحرف F. F مينيسكيل وليس ماجيسكيل. إذا أخذنا F كبيرة فهذا يعني أنها البؤرة الشيء، إذا سنأخذ نرمز لها بF مينيسكيل. F صغيرة، ووحدتها في النظام العالمي للوحدات هي المتر. لماذا؟ لأنها عبارة عن مسافة، والوحدة العالمية للمسافة هي المتر التي نرمز لها بالحرف M. إذا خلاصة تعريف المسافة البؤرية: فالمسافة البؤرية هي المسافة الفاصلة بين المركز البصري O والبؤرة الرئيسية الصورة F'، نرمز لها بالحرف F صغيرة. بالنسبة للسؤال الثاني: احسب المسافة البؤرية F صغيرة. إذا كما رأينا من خلال محاور الدرس فلدينا علاقة واحدة هي C تساوي ماذا؟ 1 على F. إذا نعلم أن C تساوي ماذا؟ 1 على F، يعني هي 1 على المسافة البؤرية. إذا أنا في السؤال المطلوب مني F وليس C، إذا يمكنني استخراج F من هذه العلاقة، وبالتالي فإن F تساوي ماذا؟ هي مقلوب قوة العدسة C. إذا سأعود للبحث عن المجهول. هو المجهول عندنا هو F، إذا عدد معلوم هو القيمة المعلومة هي السي. سأعود إلى معطيات التمرين، سأجد أن السي تساوي ماذا؟ 50 ديوبتري. سأكتب لدينا السي تساوي 50 ديوبتري. بعد ذلك سأقوم بتطبيق عددي F تساوي ماذا؟ 1 على السي. وكم هي قيمة السي؟ فقيمتها هي 50 ماذا؟ ديوبتري. 50 ديوبتري. ثم استعمل الآلة الحاسبة، سأجد بأن F قيمتها هي F تساوي ماذا؟ 0.02 متر. وبالتالي قيمة المسافة البؤرية لهذه العدسة فهي 0.02 متر. إذا قمت بالإجابة على السؤال الثاني: المسافة البؤرية F. السؤال رقم 3: تبيان لهذه العدسة. ماذا طلب مني؟ تحديد ماذا؟ المركز البصري O، ثم البؤرة الشيء F، والبؤرة الصورة F'. إذا سأحاول رسم هذه التبيان. إذا قبل الرسم سأعود إلى هذه القيمة، فهي مهمة جدا لمعرفة ماذا؟ لمعرفة البؤرة الرئيسية الصورة والبؤرة الشيء. إذا لدينا المسافة البؤرية F تساوي ماذا؟ 0.02 متر. إذا لكي أقوم برسم البؤرة الصورة ولا تحديد موضع البؤرة الصورة والبؤرة الشيء، يجب أن أقوم بتحويلها إلى ماذا؟ إلى السنتيمتر. لماذا؟ لأن المسطرة مدرجة بالسنتيمتر. سأجد ماذا؟ أن 0.02 متر إذا قمنا بالتحويل سأجد أن F تساوي ماذا؟ 2 سنتيمتر اعتمادا على الجدول. ونعلم أن ماذا؟ المسافة البؤرية هي المسافة الفاصلة بين المركز البصري يعني O والبؤرة الصورة F'، يعني أن F تساوي ماذا؟ تساوي OF' وتساوي ماذا؟ OF. لماذا؟ لأن F' هي مماثلة F بالنسبة للمركز
البصري، وبالتالي فإن F تساوي ماذا؟ OF بريم تساوي OF تساوي 2 سنتيمتر. وبالتالي الآن بعد معرفة أن F تبعد عن المركز ب 2 سنتيمتر، بؤرة الشيء تبعد عن المركز البصري ب 2 سنتيمتر، وكذلك البؤرة الصورة فهي تبعد بماذا؟ ب 2 سنتيمتر عن المركز البصري. إذا سأمثل أول شيء هو رمز العدسة المجمعة هو كالتالي. بعد ذلك سأقوم برسم المحور البصري كما عرفناه، هو محور تماثل العدسة العمودي عليها، ويمر من ماذا؟ يمر من المركز البصري. إذا المركز البصري فهو O، هو منتصف العدسة ولا مركز العدسة. بقي لدي تحديد F و F بريم. إذا قلنا سأستعمل المسطرة وأقوم بأخذ قيمة 2 سنتيمتر. إذا سأستعمل المسطرة. بعد ذلك سأقوم بقياس المسافة 2 سنتيمتر انطلاقا من المركز البصري. 2 سنتيمتر سأقوم بوضع البؤرة الشيء، ثم المماثلة ديالها 2 سنتيمتر البؤرة الشيء، ومماثلتها هي البؤرة الصورة. إذا استعمل المسطرة، أقوم بتحديد المواضع. إذا هذا الموضع موضع البؤرة الصورة F بريم، وموضع البؤرة الشيء F. إذا سأسمي هاتين البؤرتين. إذا البؤرة الرئيسية الصورة F بريم، والبؤرة الرئيسية الشيء. وبالتالي قمت بتحديد ماذا؟ قمت برسم تبيانة العدسة المجمعة محددا عليها ماذا؟ المركز البصري O، ثم البؤرتين البؤرة الشيء F والبؤرة الصورة F بريم. بالنسبة للأشخاص والتلاميذ لم يستطيعوا معرفة التحويل، فأنا أنجزت الجدول. لدينا المتر هو الوحدة العالمية، أجزاء الديسيمتر سنتيمتر مليمتر. لدينا 0.02 متر، سأقوم بتحويلها إلى السنتيمتر، بالتالي سأقوم بتحويل ماذا؟ الفاصلة، وسأحصل على 2 سنتيمتر. أتمنى أنني قد وفقت في شرح هذا التمرين. إلى اللقاء في فرصة قادمة مع تمرين آخر إن شاء الله.